السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدي الأعزاء. اليوم إن شاء الله نقدموا مع بعض كيش عائلي وهو سهل التحضير. فبالنسبة للمقادير ديال العجين اللي هي العجين مرمل، عندنا 250 غرام دقيق الحلويات أي دقيق الممتاز، عندي 125 غرام ديال الزبدة بحرارة المطبخ، عندي بيضة، عندي 10 غرام من الماء البارد، عندي هنا فقط للتنسيم معلقة ديال الأعشاب منسمة، عندي معلقة صغيرة ديال الثوم بودرة، عندي معلقة سكر سنيدة أي سكر حبيبات، والملح حسب الذوق. فبالنسبة للتنسيم فهو اختياري، يمكن لكم تستعملوا الزعتر، يمكن لكم البصل بودرة، يمكن لكم تستعملوا البافون، فكيبقى هذه مسألة فقط اختيارية. بالنسبة للدجاج باش الحشوة ديال الكيش، عندي هنا 200 غرام ديال الدجاج اللي مقطعاهم طريفات صغار، عندي 4 ديال البرويات مقطعاهم على شكل دوائر، عندي بصلة صغيرة اللي مقطعاها رقيق بهذا الشكل، عندي 100 غرام ديال لا شاركوتري كيف ما يمكن لكم تعوضوها بالشامبينيون، عندي معلقة كبيرة من الفلافل الالوان. وبالنسبة للطاغية كيش غنحتاجو ان شاء الله 4 البيضات، غنحتاجو 250 غرام ديال لا كريم فريش، لا كريم ديال الطياب، وعندي هنا معلقه كبيره ديال النشا. فبسم الله على بركه الله، غنبداو ان شاء الله بالعجين المرمل لان غنوضعوه في الثلاجه مده ديال نصف ساعه، هي هذيك على ما نوجدوا الحشو حنا ديالنا، وان شاء الله نبقاو مع بعض. فبسم الله، انا وضعت هنا 250 غرام ديال الدقيق ديالي، غنضيف له 125 غرام ديال الزبده، ونخدم العجان ونخليهم داك الزبده نخليها تلبس بالدقيق باش يترمل، ونمروا مع بعض البقيه المكونات. كما كتلاحظوا معايا فالزبده خصها ضروري تلبس مع داك الدقيق، اي انها تنسجم معاه. وغنبداو نضيفو الاعشاب المنسمه، القليل من الثوم بودره، كذلك غنضيفو ملعقه صغيره من السكر سنيده والملح حسب الذوق. غنضيف البيضه بهذا الشكل، وكذلك داك 10 غرام ديال الماء بارد اللي هما 2 معالق او معلقه كبيره. ودابا غنمروا باش نجمع العجين بيديا. كيف ما كتعرفوا العجين المرمل ما كيبغيش الدقيق بزاف. العجين ديالنا كيف كتشاهدوا معايا فهي بهذا الشكل، غنحاول نجمعها بيديا بهذه الطريقه. فداك البيضه مع داك المعلقه او 2 معالق كبار ديال الماء فهم كافيين لجمع العجين.
كيف ما كتعرفوا ف لا باط بغيزي او العجين المرمل ما كيبغيش يدليك بزاف، فقط نجمعوا العجين باطراف الاصابع ديالنا. الا لاحظتوا معايا العجين بدا كيتجمع، فانا غنوضعو الان في الثلاجه ونمروا للحشوه ديالنا نحضروها مع بعض. ندخلوها للثلاجه مده نصف ساعه. بالنسبه للمقلاة فانا وضعت فيها هنا معلقه كبيره ديال الزبده وجوج معالق كبار ديال زيت الزيتون اللي غنوضع بهم البرو والبصل. غنتسناو عليهم حتى ينزلوا ويذهب اللون ديالهم، ثم بعد ذلك نضيفوا داك قطع الدجاج مع الفلافل الالوان. غنبقاو مستمرين التحريك ديال البصل ديالنا بهذا الشكل. غنضيفوا لهم القليل من الفلفل الابيض والثوم بودره والقليل من الملح. كذلك الثوم بودره، فهي في الحقيقه في ليكيش كتجي مسمه احسن من الثوم الطريه، واللي ما متوفرش عليها يمكن له يستعمل ضرس واحد او جوج ضروس صغار ديال الثوم. الملح حسب الذوق. نستمروا في التحريك ديال البصل ديالنا بهذا الشكل. فمن بعد ما دبلت لنا البصل ديالنا بهذا الشكل غنضيفوا لها الان الدجاج مع داك الملعقه ديال الفلافل الالوان، وحنا مستمرين مع التحريك. كيف ما قلت لكم اللي عندها شامبينيون طري او حتى شامبينيون معلب كيجي مع الدجاج لذيذ. من بعد ما بدا يتشحر لنا الدجاج نضيفوا عليه لا شاركوتري باش كتنسم حتى هي بداك المذاق ديال الدجاج والفلافل الالوان. بهذه الطريقه غنخلطوا الكل. الا لاحظتوا معايا راه كتجي ناشفه واخا درنا داك الزبده وداك زيت الزيتون، فكنبقاو نقليوهم حتى بهذا الشكل حتى ما كيبقاش فيها زعما ليدان. دابا ما بقالنا الا نطفيو النار على الحشوه ديالنا ونخليوها تبرد ونرجعوا نكملوا مع بعض.
الا لاحظتيو معايا قلت لكم خصنا 4 ديال لا كريم فريش اللي غنضيفوا لها 4 وحده اخرى ديال الحليب باش نحصلوا على 500 مليلتر ديال الحليب. 500 مليلتر ما بين لا كريم وما بين الحليب. انا هنا مازال خصني واحد 50 مليلتر غنضيفها. ها هي عندي هنا 4 ديال البيضات. بسم الله. البيضه الثانيه، البيضه الثالثه، البيضه الرابعه. اللي غنضيفوا لهم القليل من الملح بهذا الشكل. كذلك غنصم البيض ديالنا بالثوم بودره القليل فقط. عندي معلقه كبيره ديال النشا، عندي داك لا كريم مع الحليب، غناخذ القليل من الفرماج محكوك غنضيفو لاباغاي كيش ديالنا، نقوموا بخلط جميع العناصر بهذا الشكل. حتى يندمج لنا البيض مع لا كريم والحليب. دابا مبقى لنا الا ندوزو نعمرو لاباغاي كيش ديالنا مع الحشوه. من بعد ما بردت لنا الحشوه ديالنا غنضيفوها دابا في العجين او غنضيفوها فوق العجين بهذا الشكل، ونوزعوا الحشوه ديالنا بطريقه متساويه. من بعد ما وزعت الحشوه على الكيش فبقى لي القليل كذلك وضعته بالنسبه للكيس الصغيره. الان غنضيف عندي هنا 150 غرام فرماج حمر والموتزاريلا عندي مخلطين، غنضيف القليل منه على وجه الكيش بهذا الشكل. كذلك نوضع القليل الكيش الصغيره. نحاولوا نوزعوا الفرماج بطريقه متساويه بهذا الشكل. دابا ما بقى لي الا نقوم بتوزيع داك البيض ولا كريم والحليب اللي
مزجناهم مع بعض. بسم الله. ندخلو الكيش ديالنا للفرن على درجة الحرارة 180 مدة 30 حتى 40 دقيقة. الكيش ديالنا ملي كيخرج من الفران كيكون بهذا الشكل، فهو سخون. غنتسناو عليه واحد 10 أو 15 دقيقة غير يبرد، وان شاء الله تشوفوا الشكل النهائي ديالو معنا. كيف ما كتشاهدوا معنا الكيش رافقناها بواحد السلطه كنقدمها لكم بالصحه والراحه. غنقطع لكم باش تشوفوا الشكل ديالها كيف كيجي. فهي كفكره للغداء او العشاء. الكيش ديالنا كتجي بهذا الشكل، كنقدمها لكم بالصحه والراحه. ما تنساوش الاشتراك بالقناه ديالي والدعم، وكذلك البارطاج والاشتراك مع الاحباب والاصحاب. والى اللقاء لطبق اخر باذن الله.